شوفوا حتى لاخوه. وهذا ما بده، هذا ما بده. حرام، شوفوا ال baby تبعه ميت، ماسكته في تمه وعم تقتل فيه. عم تفرجي الكلب بالحمار وعم تعرفهم على بعض. تقول له you like it. شوفوا والله العظيم انا بخاف اركب عليه. تعي شوفي النمر. بعرف في كان baby صغير هيك. وينه؟ عم تطعميه عشب، مفكر بياكل عشب. يلا تعال. No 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 wake up. ياكل فريسة. My God، شو جايبيله هاد؟ ها؟ هو انا جايبين له لحم. اعطيه هذا الاكل. بدك تعطيه شو؟ العشب؟ عمر هاي اللبوة تبعه. على فكرة هلا ظهر وقت النوم كلهم نايمين. No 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 يا بابا، لا خليكي بعيد. ما شاء الله. طلع ليش قد كبير؟ بس ليش هيك ضعيف هذا؟ النمر. تخيل هيك يهدوك. يعني عنده اولاد. عنده اولاد baby، يحطوك جوا معه. على فكرة هذا شرس كثير. تلعبوا مع بعض. ايه يحطوك إلك. انت ليش خايف؟ ما عم بفهم. لا هو ما بخوف ابدا يعني. في حيوان اليف هذا الواحد يلعب معه. Wake up tiger، come يلا تعال. تعال. ميرا شغلتها منبه. زعجتهم كلياتهم، فيقتهم من النوم. شوفوا هذا الاسد يا حرام، في عنده عين مضروبه. ذكرني بماوكلي، لا مو ماوكلي، شو اسمه؟ سيمبا. سيمبا، هاي العين اللي على اليمين مضروبه. هذا عامل حروب كثيره، جسمه كله مضروب. على فكره ختيار هلا. عن جد؟ والله. ماما ماما ماما. Yes مامي يلا. ليش زعلت؟ Look monkey. Here. هنا. ماما. Here. More. اعطيه خليه يطعمه. شوفي ذنبه مثل الايد ماسك حاله. برافو ميرا. Hi monkey. You're so cute, monkey. Rocky, want toy, Rocky, want toy, Rocky. هذا هو النسر حبيبي. واحد، اثنين. لا أنا بدي أعيش هون. مكان حلو وريحة طيبة. شوفي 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 عصفور. Oh, it's a bird. Say hi, bird. Chicken. Chicken. ماما chicken مو كلهم ياكلوا نفس الأكل. رايحين على مكان فيه طباع. ماما. صراحة أسوأ مكان، الريحة مو طبيعية هونيك. كيفي كثير. فرجيني طلع فيني. في شوية شبه. ما بتضحك. لا حلو بتضحك. شوفوا الضباع. هلا الوقت كلهم نايمين ظهر لاني حبيبي. اجا اجا اجا. هلا بلشت ريحة. شوفي عنده اولاد صغار. حرام، شوفوا ال baby تبعه ميت، ماسكته في تمه وعم تقتل فيه. هي ما بتعرف شو رح تعمل. لازم نقول للحرس. في هونيك اثنين جوا، هدوليك الاثنين جوا عايشين، بس هذا اللي بيتمها ما عم بتحرك، ميت يا حرام. شو عم تعمل يا بابا؟ It's horse? ماما ماما ماما. White horse. بتعرف هون. بصير؟ اسأله. ما هي هذا الولد بعمره. ميرا واقفة عم تستنى دورها رح تركب الحصان. انت ما رح تركبي الحصان كمان؟ انا لا ما بدي. يلا ميرا يلا. برافو. شوفوا ميرا وين قعدت على حصان. Bye bye. Bye bye ميرا. લો, આ ખાલી બતાવજો ઘોડાનો, બે ઘોડાનો. આટલામાં જ છે. લેવા દેજો, હજી ટાઈગરનું પણ. ما شاء الله بيبي، في شيء كثير حلو بميرا انه هي ما بتخاف. ما شاء الله، شوفوا والله العظيم انا بخاف اركب عليه. خاف ليش، شو يعني؟ لا عالي حبيبي، اذا بيعمل اي حركه شوفي شوفي. الشمس عابسه. خذ لها صوره، خذ لها صوره. يلا بس يجي يوقف باخذ لها صوره. Bye ميرا. يبسي حالها ما عم تتحرك. حتى ما عم بخاف انه بلكي صار شيء. شو بدك انت؟ ما معنا اكل، معك اكل؟ بيعض، انتبهي. ها. مشان هيك اجى وحده عندها اكل. بوس دادي ميرا. شافت رفقاتها هون ميرا تشيكن. ما في اكل حبيبي. More chicken. بيبي يلا العبي. بده يغسل ايده. More وين؟ chicken. بالبيت. More. ما هيك قالوا لي. More chicken. يلا يلا العبي معها يلا. قولي لها hi. شو في هون بالدايرة الكبيرة؟ ما معي عشب، ما معي. ما بتاكل عشب ال chicken. وين؟ يلا تعالي. يلا تعالي يا بابا. Yes. Look. Stop. هاو هاو. Open. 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 No open هون يا عمري. Open. Open. شوفي شو بدها منك. شيلها؟ تشيليها تحطيها جوا. ماما، why? هاو هاو. تعي تعي من هونيك، تعي. ما في حدا هون؟ لو في بيدخلونا عادي. Say hi dog. Why, why, dog? ماما. لا ماما ما بيصير. Look. هذا حلو، تعي شوفي ما احلى هذا baby. Me. ماما، why down? هاو هاو. ماما، ماما. شوفي هذا ما احلى. Why up? ماما، ماما، why? Okay، قعدنا هون شوي عم نعمل استراحة. هني الشوب، شوب، شوفوا شوفوا ميرا كيف صار وشها من الشوب. صار احمر. صاروا خدودها كلهم حمر. وانت كمان على فكرة. Okay، نشرب شوية مي وعصير. شوفوا هذا الأسد فايق، وهذا شاب، شوفوا ما أضخمه ما شاء الله. يا بابا من وين جبتيه؟ من وين جبتي الكلب؟ لك وين رحتي؟ Hi dog dog. Dog me. كيف مسكتي؟ لا لا تبوسي. So cute. خلص خلص عيفيه. هاي من وين جابت؟ ما بعرف منين راحت مسكته. Look, it's a black dog. Yes. ولا الكلب، شوفي الكلب ساكت. يا حبيبي عم ترفعه. لا والكلب ساكت. هذا هو الكلب نفسه اللي كان من شوي عدى من هون وكان عم يهرب منا. ليش ساكت؟ مستسلم؟ خلص لا تبوسي، لا خلص يا عمري. بالبيت بدنا مو بس حمام، تعقيم. كيف مسكته؟ ايه تعمله؟ يا عمري. Look, Mama, go sheep. Look, look, little dog. Look, قاعد little الكلب gray شوي ما dog. بيقعد. Hi, dog. Hi. Look, a dog. Look, a dog. Look, look. Look, it's cat. وين cat؟ ما في cat يا عمري. روحي جيبي لك cat وتعالي يلا. عم تتخيل. روحي امسكي لك cat وتعالي يلا. الكلب عم بدور على ميرا. تعي شوفي، تعي تعي تعي. Look, a dog. اعطيه هي. لا حمزة. You want the dog? You want kids? طيب عادية وخلي الكلب بحضنه. ليش؟ عادي ميرا. You want the dog? Look. You want the dog? خلص حاج تبوسي، ما تخليها تبوسه. ميرا no don't kiss dog. وين كمشته هي؟ ما بعرف شلون كمشته. You want the dog? من عمري. You want your dog? You want kids? You want your dog? يلا خلص يا بابا اتركيه، يلا خلص. يلا خلص. عم تهزه مفكرته baby. ما يمكن هو فعلا شوبنا. baby. لا هو مو baby يعني. هيك حجمه؟ ايه. لا بيكبر. لا هيك حجمه هو. بيكبر. ميرا عم تفرجي الكلب للحمار. ميرا ما عم تفرجي، عم تفرجي الكلب للحمار وعم تعرفهم على بعض. بتقول له you like it، عم تقول عم تسأل الحمار انه you like it ال dog، حبيت ال dog. ميرا look at mommy. Baby ناخده معنا ونروح. كيف رح ناخده؟ مولانا كيف رح ناخده ونروح؟ نشتريه طيب. انا بس بدي افهم كيف هذا طلع من قفصه، في حدا فالته من قفصه. لان هن كانوا محطوطين هونيك بقفص. يمكن عم يدوروا عليه هلا ونحن قاعدين مستمتعين. هذا كيف رح ناخده منا؟ لما نروح. عم تفرجيه، عم تفرجيه المكان. واقفة عم تحكي معه هي هلا حاليا؟ Yes. Kiss. بعد ما رجعنا الكلب لمكانه، ساعتين ميرا عم تبكي بدها الكلب، رجعنا طلعنا لها. والله كيف رح نروح على البيت؟ ما بعرف، بدي اروح على البيت انا خلص. انت ليش حطيتيه على الارض؟ يلا روحي جيبي، يلا روحي جيبي. يلا نجيب لها كلب، شو اعمل؟ علقنا علقه. نجيب لها قطة؟ تركت الحيوانات. شوفي شوفي عادت؟ خلص هيك؟ هلا ارتاحت هي؟ Okay يا جماعة، أنا وشهد هلا علقنا علقة مع الكلب، بدنا نروح على البيت. ميرا شو؟ ما عم تترك الكلب أبدا. رجعنا الكلب لعند أهله، ميرا صارت تبكي وفضحتنا هون، وما عم نقدر نطالعها. شوف شوف كيف عم تستاهل. بعرف. عم بتدل الأولاد كمان إنه وين في كلاب حتى يروحوا يجيبوا كمان. شوفي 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 عم بتدلهم. راحوا راحوا شوف. فعلا دلتهم وراحوا، هون موقع الكلاب. شو بدك بالعالم عم تدليهم يا بابا؟ ها؟ باست الكلب أكثر ما باستني بحياتها. والله بدها حمام بالكلور. شوفي هون العالم مجتمعين. no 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 no، تعي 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 ميرا، لا هاي مو لنا. عند محبوبة مش معي. في كلب تاني حلو كتير. يلا تعي تعي يا بابا. يا بابا شو عم تعملي؟ عم تعرفي على الحيوانات؟ يلا تعي تعي يا بابا. Yes. يلا تعي. Come. نروح على البيت. تعي شو عم تعملي يا ميرا؟ سبحان الله. يلا تعي تعي، يلا تعالي. شوفوا حتحطوا لاخوه وهذا ما بده. هذا ما بده. لك ماما ليش انت ممل؟ خلاص بعدي بعدي بعدي، خلاص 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 بعدي، خلاص ما بده. صار يتعامل بعنف مع الكلب. يا بابا هرب منك والله، عوفتي سماء. هرب منها الكلب، كره حاله. Okay مسكت لها يا لميرا. تعي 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 يا بابا، تعي حبيبي، هون هون هون، look. يلا خدي، لا تتركيه مشان ما يهرب منك. يلا تعي.